كيف نطبق الهضر هذاك ولا كيفاه؟ راني حاس روحي طولي تاع كسع. يا ضرب ما والو او دروك. ها بين غادي الغنية تاع والو والو، قلنا ما كان والو اسيدي. او دروك ما بانتلكش كاع حاجة خضراء؟ غير لا كان خنونتك. ها براكي à droite وزير ما. هذه شامبراكي ما شامبراكي. ها يا زهريو، الناس تحوس في الكوت ديفوار وانا نحوس على ال signal. زعطا جات جات. قولي والله. وغدوه نمشيو نحمدوا لها. اشكون هذه؟ ها شريفه جات من عمرها. هذه ما انا في الكشفه وانتي تحوسي لي على شريفه. زعطا ولد اختي كراك عاودني شراني شراني من الصباح وانا نحوس على ال signal ما بغاش يجي. بغاش يجي يبانو عنده. مالك خالي ترشق بيا. مازالكم حق قصعه parasol يا درا والو جات والو. عباك فكرتني ب les années 92. راني نقول لك الحل انا c'est réglé c'est réglé، ما تخممش منهم كاع، عيط لي انا نجيب لك الحل. بسم الله. هو من ذاك ما يبغيش يخرج يحشم. شو هذا ميدي انا جايبه لي؟ مهبولته هذا اللي بيتفرجوا به اليوم محرز. هذا ما تشوفش به تسبوع صغير تاع محرز. يا صاحبي يا صاحبي شتي ما تعرفش، انا بهذا كنت نعشق في خالتك غوادالوبي. دهشة وفرجه 82 كي ربحنا الالمان في خيخي. تفرجت بهذا؟ وين راك زعما ما بنش ضربك الضوء؟ ها ودي ضربني car وما ضربني car، الناس في ال 50 pouces تجيب لي في الكوس. c'est réglé. تبعني سفعني سفعني. صح نفعسك يا سيدي. هذو على راهم متحاوقين دروك على جال بالون ما. ايها كل واحد يشرو له بالونه ويسقرونا. هذا لعب هذا. وضربه قتله قرده. ياك راني تما كاني تما. انا ما كاش اللي يديها لي défenseur، انا ما كاش. باين على مقاطعك. خالي انت كنت arrière gauche ولا arrière droite؟ انا لا انا arrière boutique ولد اختي. شحال راهم زعطا؟ راهم ها قول لي بالمية، انا ما نفهمش بالالف. مالك هما كلشي تشوف فيه دراهم. واه بهذا اللعب غادي كاس ثلاثة وما ندوش. هذا الضيعة هذا غادي نهرس المواعين انا دروك. واه بلايلي يشري لي service تاع مواعين ولا شكون؟ ايوا غادي دير خالي؟ c'est réglé c'est réglé ما تخموش. غادي نروح نسلك الجزائر. سلك غير دينك ومن بعد سهل.